أنا تنعتبر أن الاتحاد الاشتراكي عندما اختار وخارج مناسبات الانتخابات، حنا ما عندنا دابا لا انتخابات، لكن هذا تيدل على أننا حزب حي وحزب حقيقي. حنا جايين باش نصتوا ونسمعوا المشاكل الحقيقية للمواطنين في الماء، في التنمية، في العدالة المجالية باش تكون التنمية تنمية منصفة، في التوجه للحكومة لنحتج عليها باش نقولوا لها أن الدولة الاجتماعية التي نادى بها سيدنا والحماية الاجتماعية اللي تتغنوا بها أنتم راه ما مقتصراش على المركز. إلا بغيتوا تشوفوا الحماية الاجتماعية اجيو تشوفوها لمن يستحقها هنا. إلا بغيتوا تشوفوا التأثير ديال الدعم المباشر اجيو تشوفوا الحجم ديالو هنا، فين الإنسان لا يجد ما يقتات به. إلا بغيتوا حقيقة نأديو دورنا كاملا، حنا ماشي تنديروا هذا الشيء باش نكونوا معارضة من أجل المعارضة، حنا تنقوموا بدورنا. شنو هو دورنا؟ هو التنبيه، هو الرقابة، ونحن يسعدنا، نقولها بكل صدق، حنا أسعدنا أنه ملي تتجاوب معنا الحكومة وتتفهم المطالب ديالنا وتتجي إما في اجتماع مثلا المجلس الحكومي الأخير، وراه هذه أكثر من سنتين باش سيدنا هدر أمام البرلمان حول ضرورة الاستثمار وميثاق الاستثمار، وراك شفتوا غير حتى البارح حتى لهذا الأسبوع عاد بدات المراسيم، وقتاش غنبداو التفعيل؟ كفى من الهدر ديال الزمان. هذا غير تنعطيكم نموذج، وقس على ذلك في مجموعة من البرامج ومجموعة من القضايا. ولذلك تنقول لهم اليوم والحمد لله هذا العام ما عشنا شيء، ما عش المنطقة العطش، وأنا تابعت مسلسل العطش اللي عرفته هذا الإقليم، واللي كنا نخشى وتنذكروا الاحتجاجات اللي كانت في وسط مدينة زاكورا، واللي كان مقرنا تيحتضن في حملات توعوية باش داكشي ما يتطورش إلى ما هو أسوأ. مقراتنا الحزبية كانت مجال اللقاءات والتدبير والتوجيه هذاك الاحتجاج الوجهة ديالو الصحيحة، كنا حريصين. ولذلك حنا غنقوموا بدورنا، وانا بكل صدق سعدت بهذا الحضور الجماهيري الكبير. واكد ابناء زاكورا ان ديك 153 مستشار اللي انتخبوا لنا في الجماعات المحليه وكنا القوه الاولى، وهذه المقاعد البرلمانيه اللي خديناها يمكن تعبر عن اقل مما يستحقه الاتحاد، وهو اللي بان في هذا العرس النضالي الكبير.